بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، ان شاء الله مرحبا بكم في درس جديد ان شاء الله اللي وعدتكم به. غادي نفتح الماكينه، يعني كنت كتقطع ليا السبب بزاف، وغادي نشوف ان شاء الله باذن الله مالها وفين المشكل اللي عندها باذن الله. تبعوا معايا. غادي نفتح من الاولى ان شاء الله. كنبدا بهكا، كنفتح هذه. من بعد ان شاء الله ملي فسخنا غادي نفسخو السنان حتى هما هادو. غادي نحيدو هاد boîte à canettes وغادي نشوفو ان شاء الله واش الماكينة مريقله ولا لا. غادي هذا هو الكروشي اللي من تنقولوا الكروشي هو هذا. راني كنت فايت اللي درت لكم شرح الكروشي، باين ليا كنت شريت هذا اللي قلت لكم هو هذا ال carré الحرش كنقولوا له حنا، هذا كيتكحل داك الرقيق اللي كيتباع في العقاقير. هذا هو ال carré الحرش اللي كنت قلت لكم، ولكن كيبان لي ما غاديش نحتاجو انا، حيت كان يحسب لي الكروشي مقيوس، ولكن الكروشي بان لي راه مزيان ما مقيوش. غادي نحاول غير نريقل الماكينة ديالي غير ما هنا وصافي. غادي نفسخ الكروشي شوية، ما غاديش نفسخو ولكن غير غادي ننفسو شوية. هانتوما انا نفستو غير واحد شوية، نمشي للجهة الاخرى عاود وننفسها، حيت عنده جوج ديال les vis، وغادي نرخفو عاود واحد شوية باش ندورو بيدي باش يقدر يدور. ها هو تفسخ، شو دابا واش يدور؟ دابا راه كيدور. من بعد ان شاء الله من رخفت غادي نحاول ان شاء الله باذن الله يمكن غادي نحيد لكم هذا باش غادي يبان لكم من الاحسن، باش يبان لكم يعني طريقه واضحة اكثر. هكا حيدتو، انتما شوفوا دابا معايا. غادي نحاول، شوف دابا الماكينة راه مخربقه، يعني راها ما غاديش ما كطيحش في البلاصة ديالها الابره. الا كسيريت هكا غادي تهرس الابره، يعني ما كطيحش في البلاصة ديالها، ما مقاداش ما مشداش الميزان، يعني مع ال crochet. ال crochet راه مرخوف، راه يمكن ليا ندخلو نخرجو هكا بشوية كيف ما كتلاحظوا، يعني normalement ما خصوش يكون هكا. منين غادي ان شاء الله باذن الله كنشد بيدي لتحت كيف ما شفتوا، اليد التحتانيه كتشد واحد اليد من هنا هي اللي كنخدم بها، كنحكم. شوف هنا كنحكم الكروشي بواحد اليد وكندور بواحد اليد باش نريقل. هانتوما كيف ما شفتوا، الا طلقت من هذا غادي يدور الكروشي، وانما لا قبضتو كنقبط ونريقل الميزان ديال اليبره. هانتوما كيف ما شفتوا غادي نحيد. منين غادي نشوف منين غادي تطلع اليبره، منين غادي تطلع اليبره نشوفوا واش غادي تجي الميزان ديالها نيشان مع هذا. كنتمنى من عند الله سبحانه وتعالى يعني يبان لكم الكاميرا تصور لكم هادشي يعني بوضوح كيف ما هاد ال fiche هذايا كيف ما شفتوا راه ماضي، هو اللي خصو ما خصوش يقيس اليبره، راه كيدوز حدا اليبره، يعني واحد المسافة قصيرة بزاف، يعني فاش كيدوز حداها ما خصوش يقيسها. نحاول ندفع الكروشي هكا ولا هكا، تقدر تصوروا من الجهة لهنا ولا من الجهة هنا احسن باش يبان اكثر. تشوف هنا من هنا من الاحسن باش يبان، كيبان. بعد شوية باش ما بقاش الكاميرا. ما كيبانش. بعد شوية الكاميرا. دابا كيبان كيف ما كتشوفوا كاين واحد، ها هو راه قاس ليبره على هذا راه مشكل كيقطع ليبره. من الاحسن خصنا الا كان كيقيس ليبره خصني نشدو بيدي، راني كنتحكم فيه. شوفوا كندخلوه هكا يعني كنخرجو، الا دخلتو شي شوية ما غاديش يقيس ليا ليبره، واخا ندور ما غاديش، غادي يدوز حداها وما غاديش يقيسها. لهذا منين تفسخو يعني تفسخو الماكينة من الاحسن باش تريقلو فسخو. علاش قلت لكم خصكم ترخفوه شوية باش تحكموا فيه، باش تشوفوا القدر اللي غادي ما يكونش بعيد بزاف وما يكونش قريب بزاف كيقيس ليبره، باش ما غاديش تقطع لكم الخيط. انتم كما شفتوا كيبان دابا هنا واضح هكا. قبط دابا غادي نريقلها ان شاء الله باذن الله. هذا منين غادي ان شاء الله تفسخوا غادي تعرفوا باذن الله تعالى، يعني منين غادي تكون الماكينة مفسوخه وفاش غادي تفسخوها غادي يبان لكم داكشي، يعني نتوما واضح. كنتمنى غير توصل لكم المعلومات وصافي. منين نشد راكم شفتوا انا دابا راني طالق والكروشي كيدور. ها نتوما دابا الماكينة ما مريقلاش، يعني الا جيت اليبره راه كضرب في الكروشي ما غاديش تهبط في بلاصتها. شنو غادي ندير؟ غادي نرجعها شوية وغادي ندور شوية، نبقى نريقلها بشوية، نشد ونرجعها مشاريا حتى تدخل في البلاصة ديالها. دابا مزيان، دابا كتطلع وكتهود. دابا عاوتاني ما مريقلاش، خصني نعاود نريقلها حتى تجي في البلاصة ديالها نيشان. هانتوما راه كتطلع حدا الكروشي ولكن ما كتقيسوش. دابا غادي نشوف المرة الثانية واش تهود في البلاصة ديالها ولا لا. دابا الحمد لله كتهود في البلاصة ديالها، ولكن خصها هاد الغنشو هذايا اللي صغيور خصو يجي يهبط مع اليبره. غادي نحكم الكروشي ديالي بيدي ونقرب عنده اليبره شوية كيف ما شفتوا كنقربها، غادي نطلق له ونشوف واش غادي تقيس. هذا ما قاستوش، يعني كنتمنى من عند الله سبحانه وتعالى توصلكم الفكرة. دابا نعاود المرة الثانية. دابا كيف ما شفتوا هي كدوز حدا الكروشي، ولكن غير كتوصل حداه كتدخل في البلاصة ديالو نيشان. ها نتوما يعني الراس ديال اليبره راه جا حدا الراس ديال هاد سميتو، ما نعرف شنو غادي نقول لكم فيه هاد البلاصة اللي ماضيه، هاد البلاصة ديال الكروشي اللي ماضيه واحد الغنشو خارج يعني ماضي، هو اللي ما خصناش يقيسنا اليبره، هو اللي كيقطعنا اليبره. عندنا هذاك ولا هذا اللي كتم اليبره عاوتاني كتطلع وبحال اللي كتبغي تقيسو، هذاك ما خصناش تقيسو، خصنا نحاولوا نريقلو نيشان. دابا ان شاء الله باذن الله اليبره راها مريقله والماكينه ديالنا راها مريقله. غادي نحاول نزير ونجرب حداكم باذن الله واش غادي تقطع ولا ما غاديش تقطع السبيب. غادي نزير، ولكن ملي تكون كتزير ضروري غادي تحكم الكروشي بيدك باش ما يدورلكش عاود يخسر لك الميزان. غادي تحكم الكروشي بيدك. علاش؟ حيت قلت لكم ما خصكمش ترخفوه بزاف باش ما يبقاش يلعب في يديكم، باش منين تبغيو يعني تبغيو تزيروه باش ما يلعب لكمش في يديكم، خصكم ترخفوه غير شوية حتى بحال يعني بواحد الصعوبة غادي تدوروه. دابا زيرت الكروشي ديالي نيشان، زيرته مزيان. من الاحسن خصكم تزيروه مزيان باش ما يبقاش يلعب باش الا لعب غادي يدير لكم شي مشكل ولا مشى لكم يعني الكروشي راه شوية غالي شوية. المهم كيبدا تقريبا من 150 درهم حتى الحاجة مزيانه كدير 300 درهم. دابا ان شاء الله غادي نركب السنان ديالي وغادي نشوف. دابا غادي نحاول نكسيري بالماكينه ونشوفها واش كتضرب في البلاصة ديالو ولا ما كتضربش. هانتوما شفتوا دابا الماكينة ديالي راها مريقله. الحاجة الوحيدة اللي بقات لي هي غادي نشوف واش تقطع لي عاود السبيب ولا ما غاديش تقطعو باذن الله. الا تقطع السبيب عاود غادي نحاول عاوتاني نريقلها، حيت علاش شفت الكروشي ديالي ما راهش مجروح، راه مليس كيبان. حتى الا كان مجروح. راه قلت لكم شنو غادي تشريو. غادي تشريو هذا الكاغيط حرش الرقيق هو هذا، وكتحكو يعني بشويه، واياك تحكو بالكاغيط هذاك الصفر، راه غادي تخرج على الكروشي. الا حكيتي به راه غادي تخرج عليه. هذا رقيق، يعني فاش كتبقى تحك داك الجرحه ملي كتكون فيه يعني كيولي ملس. ملي كيولي ملس تعرفوا بالله راه ولا يعني كيف كان. دابا ان شاء الله غادي نركب السنان ديالي وغادي نشوف واش غادي تقطع لي ولا ما غاديش تقطع لي، حيت راني كنت درت لكم واحد الفيديو راه كانت كتقطع ليا السبيب. دابا ان شاء الله غادي نشوفها واش غادي تقطع ولا ما غاديش تقطع. زعما الله يحسن العون، يعني الناس اللي كتقطع ليهم راه زعما كتعصب صراحه، كتعصب بزاف، خصوصا اللي ما عارفينش يصاوبوها. مازال انايا يعني انا فوقاش كتعصبني؟ ملي كتكون كتقطع ليهم ما عنديش الوقت نفسخها بصراحه. كنتمنى من عند الله سبحانه وتعالى يعني تعلموا هادشي باش تصاوبوه يعني في ديوركم، بلا ما تبقى عاد تجيب المعلم وتفكر يعني تصاوب هادشي هذا يوقع لك شي مشكل، ربما في الليل عندك خدمة يعني مزروبه، ولا عندك شي حاجة يعني شي خدمة ديال ال client خصك تساليها دغيا، يعني داك الساعة تفسخ الماكينة ديالك وتصاوبيها. نزير السنان ديالي، كنحاول نريقلهم مزيان وكنزيرهم، وغادي نشوف ان شاء الله باذن الله واش تقطع لي السبيب ولا ما غاديش تقطع. نزير السنان مزيان باش ما يدوروش. عاوتاني نزير هادي. دابا السنان راهم راكبين. غادي نجيب البلاكه ديالي. هانتوما البلاكه، عاوتاني البلاكه راه هي البلاكه حتى هي كتكون كتسبب في سميتو في التقطاع ديال الخيط. هذه راه عاد درتها جديده، هذه اللي كانت عندي قديمة شوفوا كيفاش دايرة، راه كتبان راه كلها بالضرابي، الضرابي ديال اليبره شوف كيفاش دايرة، كلها يعني مجروحة بالضربات ديال اليبره، لدرجة حتى عواجت هذا يعني هذا المستطيل هذا اللي في الوسط راه عواج. الا جينا نشوفوهم هنا غادي نلقاوه داخل شي شوية، شوفوا راه داخل شي شوية كيبان يعني بقوة اليبره. نشوفوا هذه جديدة، شوف يعني الثقبه ديالها ملسه ما فيها حتى ضربه، هكا راها ملسه ما فيها حتى ضربه. ولا جينا نشوفوا هنا غادي نلقاوها غادية نيشان، ما فيهاش يعني ما فيهاش شي بلاصة خارجه، يعني غادية نيشان. دابا غادي نرجع الماكينة ديالي لبلاصتها. البلاكه ما غاديش نزيرها، غير غادي نحطها وصافي كيف ما شفتوا هكا، راه ما غاديش تتحرك. غادي نحطها، ما غاديش ندير لها هاد les vis هادو حتى نجربها واش خدامه ولا ما خداماش، باش ما نضربش تماره، باش نعرفوا واش كتقطع عاود ولا ما غاديش تقطع. ولكن ان شاء الله باذن الله دابا ما غاديش تقطع، حيت صافي راه تريقلات، كانت شوية فيها شوية ديال الميزان ديالها ما كانش سميتو، ما كانش مشدود. صراحة كنت بغيت ندير لكم فيديو، وجدت هذا الكاغيط الحرش، كنت بغيت ندير لكم فيديو باش كيفاش تحكوا داك الكروشي، ولكن لقيت الكروشي ديالي ما مجروحش، ما عندي علاش يعني نفسخ الكروشي، وفيه شوية ديال الوقت خصو غادي يجينا الفيديو طويل. دابا غير باش تعرف واش المرة الاولى باش تعرف واش يعني الكروشي شاد الميزان ديالو ولا لا، كيف ما لاحظتوا معايا هذا هو الخيط ديالي. الا ما شادش الميزان ديالو راه ما غاديش دير هذه الحركة، غادي تدخلي الخيط وغادي تشد السبيب ولا الخيط اللي تخدمي به، غادي تهبطو. الا ما طلعلكش الخيط كيف ما شفتوا راه ما مريقلش، هذا راه طلع الخيط لراسو يعني راه مريقل. يعني دابا غادي نجرب، الا قطعت لي الخيط غادي نفسخ الكروشي وغادي نفتشو مزيان واش راه مجروح ولا لا، ربما يكون مجروح من شي بلاصة ما شفتهاش انايا، ما كتبانليش. دابا غادي نخيط باذن الله ونشوف واش غادي تقطع لي ولا ما غاديش تقطع لي عاود. دابا الابره، دابا الماكينة راه ما كتقطعش الحمد لله، كنتمنى يعني تكون يعني ما تقطعش نيشان. غادي نعاود نكسيري مزيان نشوف واش غادي تقطع لي ولا ما غاديش تقطع لي. راه ما كتقطعش الحمد لله. كنتمنى من عند الله سبحانه وتعالى يكون هذا الدرس واضح. ما قطعتليش الخيط كاع بتاتا، الحمد لله. كنتمنى من عند الله سبحانه تكونوا استفدتوا ولو القليل من هذا الفيديو هذا. كنتمنى تبارطاجيو les vidéos، كنتمناو يعني تدعمونا باش نوصلوا ل100,000 يعني مشترك. راه حنا ان شاء الله ما بقى لنا والو باش غادي ندير لكم شي حاجة كيف ما قلت لكم باذن الله، يعني شي حاجة يعني مزيانه باذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.